وين راح أرجون؟ هو كان هون ولا لا؟ رح دق له. شو هاد؟ شو صار؟ جيا؟ جيا؟ جيا، شو اللي صار هون؟ كيف جرحتي حالك؟ شو عملتي؟ رجلك عم تنزف. رح جيب شنطة الإسعاف. شوف شو هاد؟ شو صار؟ مين اللي عمل كل هالشي؟ جيا، أنت اللي عملتي هيك، شو مالك متذكرة؟ شو؟ معقول؟ ايه، بقصد أنت كنت مجهزة كل شيء حتى العشاء، بس لما اجى أرجون كان معصب من الشغل وتخانقتوا، ووقتها صرت تكسري كل شيء بالغرفة. شو نسيتي جيا؟ صح جيا، أرجون حاول إنه يهديكي بأي طريقة، بس أنت ما كنتي تردي عليه. أنا عملت كل هاد بس أنا مو متذكرة ولا شيء. وين رح أرجون؟ بدي شوفه. وقفي وقفي جيا، عقم شيء بس اتركيني. وينه أرجون؟ يلا قولوا لي أرجون وينه؟ جيا، أرجون، جيا، جيا. أرجون، جيا، أرجون، جيا وقفي جيا، جيا اهدي شوي، وقفي. أرجون طلع من البيت قبل شوي، مانو هون. أرجون، جيا وقفي خلص. جيا لازم ما بصير هيك، وقفي بعدين بتشوفي. أرجون، جيا، جيا خلص اتركها، أنا رايح معها. أرجون، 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 أرجون وقف، أرجون اسمعني، أرجون وقف اترجاك. جيا دقيقة، وقفي لحظة بس حاكيني، شو عم تعملي؟ شو؟ شبك جنيتي؟ رجلك مجروحة، وين بدك تروحي هلا؟ اتركني، بدي وقفه لأرجون، راح قدامي. طيب دقيقة، ماشي بنلحقه، بس أنا بسوق، يلا اطلعي. نزل التردد الجديد لزي ألوان 11277. الاستقطاب رأسي، معدل الترميز 27500، معامل تصحيح الخطأ 5/6.